كوكو هنا نزيد شويه في اللومينوزيتي باش تبان لي مزيان. كوكو نهى، كوكو سيرين، كوكو فريال، coucou Anya, ça fait un moment, je te parle après. Coucou Rima. Salam Soraya. Alors, dans le vote, comme je dis, pour le smoky, parce que smoky, ça va pas aller. Puis qu'il y a les deux versions, que tu peux faire le dégradé bleu libretti, qui m'a, que tu feras le brun, ou le plus classique, ou l'aglabier qui dit. Coucou Soraya. عندي لكم سموكي، واخا ما عنديش مع سموكي كيجينا كيصغر العينين بزاف، ولكن مع كلشي اشاك فوا ديري سموكي غادي نديرو بوغ لا دوزيام فوا، باسكو ديجا درت فيديو ديال سموكي درتو بالغوز لا ديرنيير فان فيولي سيتي ان بو فونسي. اليوم غادي نديروه بالبران. كالعاده راكم عارفين البنات اللي داخل الجروبات البنات، سيل فو بلي سويا سي جونتي باش تبارطاجيو لو لايف عند، راكم عارفين جروبات البنات اللي داخلين، باسكو كما قلت لكم كنقول دائما راه كاين اللي ما كيعرفش بان في لاباج تبع لايف من الجروبات. لا ماشي لون طبيعي، راه داكشي علاش بعض المرات كيضرب فيه الضوء كيبان لك لي غاسين اللون في الشكل، لا خصني نعاود له اللون كنصبغو في الكحل. مالك الزين ديالي ربي يخليك كريمه. دونك لي بارطاجات في شي جروب تكتب الجروب اللي بارطاجات فيه، واللي غادي تدخل تفرج من شي جروب تكتب الجروب اللي كتفرج فيه. ميرسي سوريا حبيبه. كوكو شيشيتا، ميرسي نورا حبيبه. عافاك اختي، وريني هذاك باش كتراسي تي سورسيل. دابا مازال ما درتلوش الاكوا براو، حتى غادي نعاودهم دابا، راه دايره له غير الاي شادو شويه. ميرسي نور، ميرسي ريجينا حبيبه. هادو عينيك لودنيه. ميرسي علي سي جونتي. نوتيلات، هذا شي جروب سميتو نوتيلا. trop de lumière. زينب الا كنتي كتخدمي ماكياج بحال هكا avec des couleurs un peu tu dois faire ta transition تكون مزيانه، ماشي غتبان لك انت زوينه وتخرجي تجيك خايبه. باش تشوفي داكشي راه خاصك بزاف لا لوميير. لا جيتي تشوفيني اون فري راه لا لوميير ما مجهداش بزاف بوغ ماكياج، ولكن لوطو فوكس ديال التليفون هذا ما عطا الله. مغربيه اجمل نساء الكون، واخا عرف وقيله غربلوني، قولوها الادمينه غربلتوني المغربيه اجمل نساء الكون. لي لونتي من سولوتيكا ولا كولور سي كريستال. ايوا هذاكشي اللي كاين ملي بغيتيني نقول لهم. فون دو تان نور ما كاينش واحد الحاجه سميتها اجمل ماركه د الفون دو تان، كل واحد لابو ديالو كيداير وكل واحد شنو كيعجبو، اون بو با شوازيغ هكا. ميرسي ايويا ايا اختي راكي غزاله تبارك الله، الله يحفظك. ميرسي ميرسي شيماء. سي سوبجيكتيف، انت الا جاوك كيبينوهم كبار انا كيجوني كيبين صغير. شوفي دون فاسون تو افي لوجيك، تو سكي فون سي سا كتصغر، تو سكي كلير كيكبر. سي لو ميم كونسيبت ديال الكونتورينغ. علاش غادي دير، علاش كديري هنايا المارون لي فونسي باش تدخلي هادو، وكديري الهايلايت اللي كلير هنا باش تنفخي هادو؟ راه سي باسكو تو سكي فونسي كيصغر، تو سكي كلير كي tu attires plus l'attention quand tu mets un truc qui est clair. Après si toi tu penses que كيكبر لك عينيك tout à ton honneur. la preuve ملي كديري الكحل كيصغر العينين، ملي كديري ان كولور ان بو كريموز جونغ بلون كاسي كيكبر العينين. ولكن بحال والو اختي تكوني انت دايره فورماسيون كتفهمي احسن مني. انا ما عندي لا فورماسيون لا والو، كنقول لا في ديالي كل يدير ما بغى. ما شديت حتى شي واحد قلت له راه يدك ما كاين انا كيما بغيت. ميرسي سميره ميرسي. اش من فون دو تان كديري ديرنييرمون؟ قولي هادي دابا واحد 3 شهور وليت كندير غير بورن دي سوي ديال تو فيست. Tu vas te maquiller en live. Oui. مازال ما بغيتوش تبارطاجيو؟
est-ce que tu peux mettre en barre d'infos la marque des produits s'il te plaît, ça serait super car tu parles des fois marocain et je ne comprends pas tout, merci. Ok Nassima, je vais faire ça la prochaine, enfin quand je finis je vais prendre le temps de faire un post avec tous les produits et tout, ce sera plus simple. حابين نشوفوا لون عينيك الطبيعي. اروى انا حابه نشوفكم لان لا حيت له انت ما غنشوف والو. جروب شماليه يا ناسي وتاش على راسي. ربي يخليك فاطمه فاطمه شعرك واش ندير له؟ كنت شنو درت له واحد السبراي ديال الديسكور هو اللي كندير له، هذا اللي كندير له راه كاع كله باسكو ما صاوبتوش لويت غير لي بوين داكشي علاش راه داير ما بغا. بون نجمعوا هادشي حكوكا باش نبداو، واخا ما بغيتوش تبارطاجيو في الجروبات ولكن ما كاين مشكل، راه قلنا لكم اللي داخله من شي جروب ديرنا سميت الجروب ومنها نشوف انايا الاودينس ديالي ومنها ديروا اشهار جروباتكم البنات. قال لي هشام مزوجه ولا مازال باش نعرفوا كيفاش نتحاوروا معاك. عندك المراه اللي ما مزوجاش ما تقدرش تحاور معاها باحترام ولا شنو هو الفرق؟ راه كتبقى بنادم مزوجه ولا ماشي مزوجه. علاه الراجل كتقول له قول لي، كتسلم عليه طلق براجل وزن كتسلم عليه السلام اخويا قول لي واش مزوج ولا لا باش نعرف يمكن نتحاور معاك. هاي فاتي روزا انسان راه غادي تهضر معاه بطريقه محترمه كيكون مزوج ولا ماشي مزوج. ميرسي نجله. جمعنا الشعكوكه. انا نقول لكم واحد الحاجه بعدا، اهم حاجه تو لا غارد اون تيت. ملي غتكوني دايره سموكي عرفي راسك غادي تروني وجهك بالكحل، يعني غادي يطيح لك الكحل هنا غادي يطيح لك يعني ما ديري لا لونتيسير لا الفون دو تان حتى شي حاجه على وجهك خليه باش من بعد غادي تمسحيه عاد ديري الفون دو تان تو سكي افير. ما خممتيش ديري ريجيم لا حبيبه ما خممتش. ربي يخليك ايمان. الوغ لا بروميير دي شوز كما كنقول لكم دائما البرايمر، دائما البنات كيسولوني علاش البرايمر. اول حاجه اللون ديال الاي شادو كيبان اللون الحقيقي ما كيبانش اللون الباهت. ثانيا اللون الاي شادو كيبقى في بلاصتو ما كيتزعزعش. ثالثا بزاف البنات عندهم واحد المشكله كتقول لك كندير الماكياج كان جونغ او بو دون اور ولا 2 اور كيتجمع ليها الماكياج كله هنايا في خط كيولي عندها واحد الخط. علاش؟ لان داك الماكياج ما عندوش اون باز اللي يلصق فيها. هذا كديريه دونك ماشي غير هذا، راه كاينين بزاف ديال لي مارك اللي كيديروا البرايمر ديال العينين دو فاصون كو ما يتحركش الماكياج. هذا اللي كنستعمل ديما ديال اوربان ديكاي. مال هادو كيحنقزوا عليا الجيران كينقزوا سمعتوهم. مالك بعلواش always together. مرحبا بكم. اللي بغا يدير ريجيم يدير ريجيم، اللي ما بغاش يدير ريجيم ما يديرش الريجيم. هي اهم حاجه اللي واحد ما عمره ما خصو ينساها ويدخل سوق راسو. ما تدخلش في صحه بنادم. علاش زعما شنو دخلك انت؟ بنادم يغلط يضعف يطول يقصر ما زعما ديما كتنساو لو كونتوني
كتمشيو تشدو في الشخص. حنا جايين هنا كنهضروا على المكياج ماشي على غزلان. La même chose de l'autre côté. Non, non, les votes, ils ont dit marron, alors je vais faire le marron. Maintenant, j'ai les votes exprès pour ça. Merci, Amy Habiba. انا دائما كنبدا بالهايلايت تحت حجباني لان كيسهل عليا البلندينغ من بعد ملي كنبغي ندير الديغرادي ديالي كيسهل عليا باسكو جيت ندير البلندينغ نيشان على البلاصه اللي فيها غير البرايمر المره كيشد بزاف. غادي نقول لكم كل يدير ما بغا. الو غادي ناخذ هذا لو بيتي بانسو جوست هذا ديال اوربان ديكاي حتى هو هذا كنت وقيله في لافايس. هذا البانسو ديال الفايس لافايس ديال اوربان ديكاي. الو خاصنا الهايلايت هذا ديال بيكا المونستون. ساره بالنسبه للمسام خاصك برايمر الوجه. La même chose de l'autre côté. Les lentilles de la Solotica ou l'une c'est cristal. Alors, j'adoucis ça gentiment. والرجال لاش سوليهم حنان انتي ما بتحكي عربي اخويا. هادشي اللي علمونا حنايا في المغرب قالوا لنا هذه الدارجه لا جاتك الدارجه ماشي عربي. الوغ لا بروميير دي شوز ما بغيتش نبدا البلندينغ ديالي بشي كولور فونسي بزاف باش ما نوحلش فيها. غادي ناخذ هاد لا كولور غادي لي كلير غير باش نبريب بحال قلت لك غادي نبريباري البلاصه اللي غادي نحط فيها الاي شادو. Vous voyez, c'est pas un marron qui est foncé. بالنسبه للبنات اللي كيلقاو اون ديفيكولتي ديال باش يديروا ان بون ديغرادي حاولي دائما تبداي من الكلير للفونسي باسكو الا جيتي حطيتي اللون فونسي نيشان على عينيك راه مصيبه باش ديروا البلندينغ. علاش غادي ندير شي حاجه فيها جروب فيرمي ولا ما كندير حتى شي حاجه عيب اللي خاصني نتخبى ما كندير. علاه الصالونات ديال سميتو ملي كيديروا بحال ديال المكياج ولا كيديروا المود باس وخاص بنادم يكون عنده مود باس حتى يدخل كندير حتى شي حاجه عيب دونك ما نديرهاش نتخبى. الكلي ديالي عواج. وراه المشا وعينيها خضرين وكتخشي راسها في الطاره. ايوا راه الحماره عينيها ماغون شوفوا واش درتو ليها خلينا محترمينكم.
اوكي. الوغ غادي ناخد دابا ان مارون بلو فونسي. Merci Debbie Alison, merci. خاوله وراه والله ما كنبغي نهضر، ما كنبغيش نهضر. اوكي نورمالمون خاصني نخدم بالكريون نوار الا لقيتو اللي عندي شي زهر. البرايمر ديال اوربان ديكاي هو هذا سميتو اي شادو برايمر بوشن دي اوريجينال، هو هذا. الوغ صبروا عطيني جوست ان بوتي مومون نشوف واش لقيت البانسو ديالي الصغيور ولا الكريون بالنوار، لان صافي اون تري بون باز بور لو سموكي. سينو لا ما لقيناش راه غادي نخدمو عاديه كما كنخدم توجور. كوكو عبدو. البنات ما تنساوش راه كنقولها دائما ونعاود نقولها، كاين شي واحد في الدنيا محتاج المكياج، لان شتي اللي كتلقى عندها تشوه خلقي ولا شي حاجه راه ما محتاجاش المكياج، راه ما كاينش واحد الحاجه سميتها محتاجه المكياج. ما لقيتوش. طلعت عيني كتبان ليا 8000 واحد في اللايف وانا نتخلع. كلشي باغي سموكي وكلشي باغي عاير. ممت ما لقيتوش، دونك اون فا ترافايي نورمال. سي فريمون دوماج ما درتو هنا. نوب ما درتوش هنا. ناسي نشوفو بتاتر في المتجر. وي دينا بيان سور. علاش ما ديريش سمايل هوليوود؟ مي راه اختي ما عندناش فلوسهم، راني غير كيما كنقول لكم جو سوي اماتور، جو نسوي با بروفيسيونيل، جي با ان بوست ديال الماكياج، ما كاينش. سي جي كيهضر كاين مشكل. الو والو القلم اللي غبر، معليش غادي نخدم عادي. لو نوار لو بلو نوار كو جي هو قيله راه دايره هنا. سينون كاين ديال لا نيكيد دو تا هو سي تري تري نوار. سينون انا جو في ترافايي افيك سولوي لا. الوغ هذا ديال ماك سي ان بيغمون، سي ان نوار مي فيه شويه ديال لي باييت. عرفتي شنو فضيحه داير بحال الكحل ديال العرب، خاصني نحلو بشويه باسكو il est très très pigmenté. c'est un pigment pur, il est libre. هو كحل خاصني نبقى كندير نحلو بلا نوسخ حالتي. فوالا عرفتوا شي بان لكم شفتوا هو هذاك. الو غادي ناخذ مون بانسو بلا. اليوم غادي نخدم بهذا. نف ميل الصقعه انت 10000 دابا. معليش ما تخلعونيش. الوغ جو برondre مون بيغمون. المهم لولي بوبات سكرينيو ليا نخليوها متورخه. غادي نهز شويه وغادي ندير بحال هكا باش مبغيتش نوسخ وجهي كله. جو في كومونسي جونتيمون، مبغيتش نحط بزاف دانكو
سي نوار ما فيه ان تو بتي بو ديال لي باييت. Alors je le mets un peu de façon ماشي لابد نديرو exactement فين بغيت نحطو، كنديرو de façon un peu aléatoire من بعد عاد نخدمو. ربي يخليك اكلا ماغيا ديالي. ما عرفتش كيبانوا لكم ان بو لي باييت مي راه كيبغي. مي جو بونس دو توت لي مانيير خاصني نلقى القلم ديالي الكحل باش نكحل عينيا، باسكو لما كحلت عينيا بالسموكي غادي نجي في شكل. Alors je vais poser mon pigment de l'autre côté aussi. مشكله هذا ملي طاح على وجهك مصيبه، خاصك لابد تبقاي تمسحي وتعاودي تفركيه. الحرب نايضه في لي كومونتير، الحرب. البنات اللي كتفرج شي جروب تحت لنا سميت الجروب نشوفوا شكون اللي معنا بزاف، نحبسوا شويه الدباز. مي لا جو كومونس تو جوست، راه مازال خاصو فيه الخدمه بزاف. ماريا ميرسي ما شيري، راني بديت كنطيح على وجهي. هو المشكله ديال السموكي سكي الا ما خدمتيش مزيان، وماشي دائما كيصدق، الا ما خدمتيش مزيان كتباني بحال واكله الدق، بحال عطينك العين. فوالا دابا حطيت غير لو بيغمون ديالي، غادي نمشي نهز هاد البانسو هذا ديال ماكس لو 2 ماشي 217 ديما كيكفيز النمره ديالو. 217 pour une fois j'ai pas dit une connerie. غادي ناخذ ان بيغمون ديال انغلوت. طاح صبروا طاح. هذا ديال انغلوت سي لو نيميرو 282 282. علاش ما ديريش واخا لوس باودر كنقول لك سي ان بيغمون بور، راه واخا ندير لوس باودر راه غادي يلصق لي على وجهي، مي سي با غراف، ما دايره والو في وجهي. دابا من بعد غادي ندير نبت لانجيت وصافي. J'espère que tu peux parler un peu plus en français. Nassima, je vais vraiment essayer parce que la plupart quand même ils me comprennent pas du tout quand je parle en français. Alors, quand je dis ça, je vais le poser ici. On جرو حتى لهنا. La même chose de l'autre côté. غادي نرجع للبانسو د سيغما. Tu vois, j'ai l'impression que c'est un peu trop foncé, mais je vais essayer de le travailler gentiment. شكون هاد مريم؟ شنو قالت هاد مريم؟ معليش جيتي انا هي كنتقبل كلشي.
pour les cicatrices كما كنقول لكم دائما ان فون دو تان يفا با كاشي لا سيكاتريس اون elle même يقدر يغطيها في التصاور مي دون لا فري في راه غادي تبان باسكو اون سيكاتريس الي اون 3 دي ماشي اون 2 دي يعني كاين شي بلايص كيكونوا داخلين شي بلايص اللي كيكونوا خارجين يعني بيتيتر دان سيغتان انغل ما غاديش تبان لا سيكاتريس مي مع الضوء ولا دورتي وجهك راه غادي يبان. انا جو مي دي بور لي سيكاتريس فو اسيي ديجا اون سوليوشن عند الميدسان الا ما صلحش داكشي عاد tu essayes de cacher quand même ça avec du maquillage. وي كي كنقبل بشويه كان ان بو دو باسيونس كتخدمي حتى كيتقاد. Alors je vais travailler ma couleur aussi de l'autre côté. البنات شوف اللي كيعاير راه غادي يدخل غادي يعاير غادي يبان له حتى حد ما داها فيه غادي يخرج ما تضيعوش وقتكم. هاجر كيما قلت لك سي بور فاسيليتي ان ديغرادي راه ديغرادي ماشي كتشدي لون واحد وكتبداي ترجعيه كلير راه كديري كولور كلير كولور شويه فونسي منها شويه فونسي منها باش يلاه باش كيتخلطوا ليك. Rosal, attends que je finisse. Après, tu peux me parler, ok? Alors, tous les maquillages quand t'es en cours, ça a l'air du n'importe quoi. On dirait vraiment que c'est du n'importe quoi. Un peu de patience au Safi. وعاوتاني كنرجعوا لحاجه اللي سميتها لي تروك كي سون اسي سوبجيكتيف كل والذوق ديالو كل شنو كيعجبو. Alors d'abord, je vais nettoyer mon pinceau dial MAC vite fait. ويسم بالي انت اللي كتقلب على خليجي سكت حنا عقنا بك تحت ما كيهضر على الخليجيين انت اللي كتهضر على خليجيين كتقلب على خليجي يا وليدي سير لك سي اجوز دو رونكونطر حنايا راه ما نصلحوش لك حنا حدنا طليه الوجه هذا ما كان. Oui, parce que مع الفير parce que ça reste quand même neutre. Alors غادي ناخذ هذا le brun le plus foncé flat chocolate bar وغادي نديرو juste un tout petit peu تحت هذاك البوردو اللي درت. البنات اللي بانت لها شي وحده كتسب في شي حاجه تبروكيها وتهنا. النوار ديال هدى بيوتي بيرلا ما كيعجبنيش كيجيني لي با سي بيغمونطي. الو غادي نرجع للسيغما ديالي كالعاده هو اللي كيصوفي كلشي. فين حطيتو؟ يلاه كان قدامي يا ويلي. مون بانسو كاين يلاه في يديا البنات فين حطيتو؟ شلفت لها الدرجه نو فوالا ياك ما حطيتوش شي قنت تالف حتى هو سي با بوسيبل. رشيده جو ريفيان ا دير كل واحد والذوق ديالو. انا جو لازم بيان جو تروف سا مبا بيان. واش حطيتو هنا؟ انا ما حطيتوش هنا يا ويلي بديت نقلب في جنابي. البنات شكون اللي شافتني فين حطيت البانسو؟
حماق هو هذا هو ناري عواريت. Les lentilles les دايره من سولوتيكا ولا couleur c'est cristal. Alors غادي ندير le même brin de l'autre côté. Merci مريم حبيبه. اللي عندها une question par rapport au maquillage مرحبا البنات. باش نغطيو على les autres trucs qui sont là. قوينه حبيبه ماشي عينيه سي دي لونتي. شتي هنا جاني المارون زايد على هنا نزيدوه ما كاين مشكل. بقى غاديين من هنا اللي تيتقاد. انا بغيت فهم النص كيقول لي خايبه كنخلع والنص الاخر كيدير لي كيقول لك انا متبرجه ودايره الفتنه. انت الا كنت كنخلع راه ما دايره بو فتنه راه خالعه بنادم يهربوا فوس ديسيدي سوا غدير الفتنه سوا ما دايره كنخلع. Alors, quelle palette je travaille avec celle-là, la Chocolate Bar de Too Faced et un pigment de chez MAC. C'est un noir pailleté. Faut travailler encore un peu là. Avec les pinceaux خديت ديال Bobbi Brown mais كيعطيونيش effet زوينين ودابا تلفت je m'y connais pas. واحد الحاجه البنات عندكم واحد الحاجه مهمه البلندينغ براش ديالك اللي كديري بها الترانزيسيون هذه اللي كتشوفوا كنخلط بها الالوان ما عمرك ما تاخديها لي بوال ديالها ناتوريل باسكو لي بوال ناتوريل كيشدو نعم فات سي الكونترير بلوتو فات tu peux te permettre ديري فيها لي بوال ناتوريل باسكو لو بوال ناتوريل الشعره ناتوريل كتشد شويه البيغمون كتر عندها كيف الا كنتي باغا ديري جوست ان ديغرادي تقدري ديريها في ان تروك هكا. الا كنتي خديتي ان بانسو بلا اللي بحال هذا اللي غادي ديري به اللون هنايا كيف خاص يكون لون مجهد خاصك تاخديه اون بانسو كي سانتيتيك لان السانتيتيك ما كيشدش كاع اللون عنده يعني اون فوا كتحطيه على لابو ديالك كيحط كاع داك البرودوي على لابو ديالك ما حد لا البانسو خفيف بحال هكا tu peux faire le dégradé ما حدو هكا بلا وكله جونغ بيان دانس كتقدري تحطي به بزاف ديال البرودوي دان سوكو. شكون هذاك اللي واقف موراك؟ جنيون اللي يدير معايا كولوكاسيون.
الوغ دابا باش غادي نزيد شويه د نوار، ما غاديش ناخذ هذا باسكو لي ترو انطونس، غادي ناخذ لو نوار اللي كاين في لانيكي 2 هذا. حربنا اذا حربنا اش غادي نقول لكم. غادي ناخذ بالبنسل براش هذا كيكون داير بحال القلم شويه سميتو، وغادي نديرو فريمون هنايا في البلاصه اللي بقات شويه خاويه. ها اللي قلنا معليش وسام ماكر، صبر واحد الدقيقه نديرو حركه سريعه جدا. Alors, settings. لا باش نديرو next وصافي، حركة سريعة وصافي. People and other pages. Banned people from page. كوكو إلهام. الوغ بان بيرسون شنو بلاتي الاخ العزيز مشات ليا سميتو فينك وسام ماكر. صبر وسام ماكر، ها هو كدير له بحال هكا سيف كونفيرم نيكست. يلا نكملوا مكياجنا. الوغ كملوا بدا. اوكي غادي نمسح تحت عينيا، باسكو راني عامره نمسح هادشي وغادي نمسح تحت عينيا. غادي ندير الفون دو تان ديالي وغادي نرجع لعينيا كالعاده، راكم عارفين. Marilyn, j'ai écrit dans le titre que c'est un truc smoky. La plupart ils commencent à croire que les smoky c'est quand tu fais un tout petit peu de noir dans ton maquillage, alors qu'un smoky à la base c'est quand tu fais un dégradé de noir. Alors نحيدو بعد هاد الفضيحه هي الاولانيه، نمسحو من هنا. ها اللي قلنا الروينه، ها وجهي كنقيسو بشي حاجه كيولي احمر. شوف كي كنقيسو كيولي احمر. ورا قلنا لهم سموكي كيصغر العينين، قال لك لا كيكبرهو وانت ما كتعرفيش. قلت ما عرفتي شنو، ما كنعرف والو، بغيتو تشوفوا سموكي غادي نديرو سموكي، ومن بعد اللي بغى يدير شي حاجه يديرها. درت كريم هيدراتونط وصافي في الاول، ما درت حتى شي حاجه اخرى. غادي ناخذ البرايمر ديال الوجه كالعاده ديال Urban Decay.
دابا واحد كيجي يقول لك علاش كتسبي في الجزائر، دخلنا لك بالله واش من نيتك. جربي ديال مارك جاكوبس. المشكله ديال مارك جاكوبس راه دير كيجير فريمون دير بحال الصباغه على الفون دو تان كوفرون. على بركه شويه في يدي. حجبانك هادوك لا رجليه. Tu te prépares à te corriger? Non, pas du tout. C'est juste parce que tout le monde demande ça. Alors, on veut faire plaisir aux gens. On fait plaisir aux gens. On se fait insulter. Mais c'est pas grave. Les lentilles ne te... Non, pas du tout. Je le trouve... Bon, je les sens pas du tout, en fait. Alors, je masse bien mon primer. Le blaze les films les pores. Et qui est bien le fond de teint. Ashraf, c'est le top 20 copyrighted, non-copyrighted rap and hip-hop songs ديال 2017. راه فيها تصويره ديال السبرديله. برلا والله ما كرهت شي وحده تدخل معايا يكون عندها شويه د الوقت نولي نطلع لايف وهي تبلوكي، انا ندير لايف وهي تبلوكي، ولكن حتى واحد ما عنده الوقت. اوكي دابا غادي نشد البيوتي بلندر ديالي اللي فزكت وعصرت. غادي ناخذ الفاونديشن. إنا لقيناها ها هي بورن ديس واي. لا ماشي بيلا سولوتيكا. غادي نخلي اللايف على ميتا حبيبه. ربي يخليك يا زينب. الوغ شويه راه قربت نكملو، راه خاصني فون دو تان جديد. كمل الفون دو تان غادي نسد لاباج. ما شوف قصت راسي بالكحل ثانيه خدامه نطلي راسي. كمل الفون دو تان غادي نسد لاباج. كلشي غادي يفرح، هذوك هما اللي المعايير غادي يفرحوا. المشكله ملي غيقنطوا ما يبقاوش شكون غادي يجيو يعايروا، يمشيو يشريو ليا هما فون دو تان باش نعاود ندير لاباج باش يجيو يعايروني. شعب لا يقهر. ميرسي ناصره. كنعطيو الدق للفرصه هذا كالعاده. ملكه خاصني نهضر معاك في برايفت. You do not need cream or makeup. Nobody needs. It's about wanting not needing. حتى المكياج راه حتى واحد ما محتاج المكياج. غنقول لكم حتى اللي عندها اون سيكاتريس ولا عندها دي بوين دي تاش ولا ما راها ما محتاجاش. باسكو on a tous un charme. عندنا كلنا un petit charme, quelque chose qui fait de nous donne une certaine beauté. مكياج راه باسكو tu le veux, c'est tout. ما عمره ما كان un besoin. دول الفرصه وياه. ميرسي انصاف حبيبه. ميرسي ام رشيده حبيبه. ميرسي. السنطيحه كالعاده. لو فون دو تان سي تو فيست سي بورن ديس واي. ولا كولور ديال وجهي انا هي نود. انا من الجزائر ونبغيك. واش كاين ما حضرتش من الاول. راه ما يصحتي خدامين تنطلع وجهنا كالعاده وصافي. هذا ما كان. كيعجبني نبقى برا نطلع على لي كومونتير. عرفتي شحال من واحد كيعبر على النيفو ديالو. سي تري انتريسون. الوغ دابا لونتي سيرن
ديال اسونس هو اللي كندير ديرنييرمون. هذا كاموفلاج. طون فيزاج ا ديسباري اكزاكتومون. وليت دايره بحال كاسبر د شو سميتو ذا فريندلي غوست. كملوا تجير هاد الوجه. تشبهي لواحد صاحبي كي تكوني بلا ماكياج صاحبك تيتيزا. vous êtes sérieux les gens. الله يهديكم والله يهديكم. واش غادي نقول لكم هذا ما غادي نقول لكم كاين مشكل. ميرسي نوال حبيبه. اللي مزيانه في هاد لونتيسيرن الا خليتيه ينشف تقدري ديري نوتر كوش. غانتي ما ديريش بزاف د البرودوي دان سول كو. ديجا صبري حقاش ماشي الفون دو طرح كنديرها غا باز. مازال عاد غادي ندير الكونتورينغ وداكشي. الكونتورينغ ما نقدرش نديرو وانا ما دايره حتى شي حاجه لتحت. هنا دخلت بزاف واقيلا. اوكي غادي ناخذ الشيد اللايت كالعاده. هاد الاخت العزيزه وغادي ناخذ هاد لا كولور هادي. ولا جو بونس حسن ندير بالترانسلوسنت. فين هي الترانسلوسنت باودر؟ ما عرفتش فين حطيتها البارح. ايوا ما كايناش. غادي ندير هاد هادي نعديو باش ما كان. الو غادي ناخذ هاد لا كولور هادي و جو لابليكي تحت عينيا. غادي ندير بزاف لا بوغ لانستون ومن بعد غادي نحيد نديرها بالاسفنجه كي خلاتها واحد الاخت. شتو راني حطيت 3 طون هنا وغا غادي شتو جو لا بريس كونتر ما بو. comme c'est comme ça. La même chose de l'autre côté. Fatima Zahra, tu vois très bien que j'ai mis du noir sur les yeux. Puis le noir sur les yeux, après, si tu as déjà fait ton fond de teint, tu as le noir à le fond de teint d'IL, comment c'est? Bah, Allahumma, vaut mieux prévenir que guérir. Je vais prendre mon gros pinceau. هذا غادي نحيدو هاد الشحيمات هادو. سكريني وقولوا لي باش من بعد تحطوا تصويره فيها دايره المكياج ونبوزي وقولوا المكياج اللي دينا ليه. غادي نحيدو هاد الشحيمات هادو وندخلوا شويه الحناك ونقصوا شويه من السنطيحه. الا غادي ناخذ هاد لا كولور الوسطانيه اللي في الشيد لايت هادي. غادي نبدا بالشحيمات. Gentiment, don't answer anyone. Thanks, Rania. I'm just fooling around. Ain't no thing. La palette هي ديال الكونتور هادي. العدسات لا مارك سولوتيكا واللون كريستال. If you don't mind, are you Shalha originally? If yes, from what city you are? I am not Shalha, I am Shawiya, I am Zabiya, and I am Mujdiya, I am Znesniya. I am the mix of those two. Oui Rita, je vais le laisser. Ouais. My foundation is not white, it's my light that's white. When I had yellow white, كلشي your face is too yellow. درنا white light, your face is too white, and it's the same product, the same color. دابا غادي ندخلو الحنيكات. كتري خاصك تكترخت.
ربي يخليك تيفا حفيدي. صافا فاطمه الزهراء صافا. ميرا حبيبه شوفي انت الا ما عندكش وقت دابا راه غادي نخلي اللايف انغيستري، وملي يكون عندك وقيت دخلي ليه وزيدي للقدام ورجعي اللور وشوفي اللي بغيتي على راحتك. دابا السنطيحه العويصه الكبيره العريضه الغرض من المكياج الغش والتمويه والنصب والاحتيال. يا وليدي الا شتي شي وحده دايره الكحل هكا فوق عينيها وجاب لك الله راه تزادت بالكحل فوق عينيها، راه خاصك طبيب، ماشي انا اللي كندير النصب والاحتيال. وي زينب لا مارشي وي. ربي يخليك امي حبيبه. ميرسي ساريتا حبيبه. ودرنا لكم خفيف قلتو لنا نديرو سموكي، درنا لكم سموكي قلتو لنا نديرو خفيف. بون بارك الله الكونتورينغ رحنا غادي نديرو شويه ديال الهايلايت كالعاده. شويه ملي كنقول شويه صافي دير بزاف راكم عارفيني، دائما كنقول شويه كنصدق طاليه ديال الغدايل. ايوا شفتو دابا بغيت ها هو. Can I ask you something? The smoky is for the big or small eyes? Please answer me. My eyes are too small. The thing is, the normal thing and what everybody says is that the black, anything that's dark is gonna make your eyes look smaller. I said that. I always say that. The smoky makes your eyes look small. قال لك اودي ما كتعرفيش. You don't understand. It makes them look big. وحنا نديروه. غادي ناخذ الماري لومينايزر ديال ذا بوم. وي سي اون بودغ ساريتا هذا ديال كات فوندي. غادي نديرو شويه بزاف الهايلايت باسكو هذا الا فريمون تري بيغمونتي. سي لو بلو بيغمونتي اللي عندي كاع، لو بلو ناتوريل ديال بيكا، ولكن هذا هو اللي مجهد بزاف. البنات ما تنساوش اللي اول وحده داخله اللايف تمشي لاباج ديالي دير ابوني باش فين ما ندير اللايف، راني البارح درت لايف ثاني، فين ما ندير اللايف نطلع عليها نوتيفيكاسيون. والبنات اللي داخلين من لاباج يكتبوا سميت لاباج عافاكم تعاونوا معايا ديروا سميت لاباج اون كومونتير باش البنات اللي ما عمرهم ما دخلوا لاباج يقدروا يدخلوا دابا. نتوما بالعكس هادو الرجال اللي كيعايروا ترى حمد الله لقيت مراتك اللي تعلمات دير المكياج ما تبقاش عندك كل مره مشي عند الكوافوره مشي عند مولات المكياج. دايره فيكم خير تولي داكشي عندكم ساهل، تولي تقولك شري لي غير الباليطه وانا نطلي. الوغ نديرو شويه في اللحيه. نسيت ما درت الكونتورينغ شويه هنا وشويه في نيفي، ما غادي نديرو.
شويه هنا. هاد القضيه كديرها كيما كارداشيون بزاف، كطلع الهايلايتر الفوق. ديروا شويه بوب هنا. الوغ نديرو شويه ديال الكونتورينغ هنا. ميرسي سيمو سي جونتي. غاليه اليوم باليطه، تيرا اللهم باليطه دايره 700 درهم ولا كل مره 100 درهم عند مولات المكياج. شويه شويه زعما راه حنا عندنا النيف صغير واخا راه كلشي عارفو قد الخبزه. Thank you Majda, that's so nice of you. البنات اللي فيها الحبوب تمشي للطبيب، راه بقاو نتبعوا دوك الوصفات ودوك الفروينه هذيك، شي نهار غديري شي فضيحه في وجهك. راه غير اللي ما لقات ما دير كيبان ليها دارون في الثلاجه مع طرف ديال لافوكا، كتجي طحنهم وطليه لوجهك، وراه ما كيتبدل حتى شي حاجه ما كتبدل في وجهها. تقول لكم وصفه مثبوته علميا، كتجي طليها انت كانوا تزيدي الحبوب يكثر ليك، معلنا عليها سيروا للطبيب. بركه ما تعرفيش تخدمي، حاولي تخدمي كما ما كنعرفش. نيفي كيجيني غير قابل للكونتورينغ، ما خلينا ما درنا ليه نيفي خنشوشي غير قابل للكونتورينغ، هذا ما طلع. ميرسي فاطمه زرا سي جونتي. كيفاش نحي الغيد تحت العينين؟ لي غيد ما عنديش فكره. لا en anglais, du coup j'aimerais que tu me dises comment tu as appris à parler, comment est-ce que tu es... Au fait je ne suis pas bilingue, je suis quadrilingue, mais je t'avoue que mon anglais c'est pas quelque chose, c'est pas ما درتش les cours ولا شي حاجه. انايا من صغري مبليه بلي ديسان انيمي وبلي لي سيري اي تو، ما بلي كيقولوها دابا وكيضحكوا عليها لونغلي ديال ام بي سي تو. انا تعلمت لونغلي بالام بي سي تو، غير هي بديت بام بي سي تو، من بعد وليت كنشري كتوبه وكنترجم. وهذه هاري بوتر و سميتو الاخر ديال ماشي فامباير دايري، توايلايت، حتى هما كنت خديتهم اون انجلي. وشي د الصبر واحد كيتعلم اغاني اللي كنا عندنا دوك شو سميت، شكون عقلت البنات على ديك المجله شو سميتها، ستار شي حاجه، كان في الغلاف اللور كيكون عندك لي بارول دي بتيت كارت دو بارول كتقطعيهم ديال سميتو لي بارول ديال الاغاني. كانوا يلاه بداو السيديات ديك الساعه، يلاه بداو كيمشيو الكاسيطات، يا مات امبوكورا والروينه. ايوا كانوا كيحطوا لنا حتى الاغاني بلونغلي، ايوا نقطعهم وكندير لهم دوسي وكنخبيهم في ديال الفيلم، ومره نبقى نحفظ في لي تروك تاع ادوات انا حبيبه ديري ابوني لاباج ونكون غير خير. مشات لي سميت لا المجله شي حاجه ستار. Merci Jassim, merci, c'est gentil. انا بنت 2000 عقلي نتيا الشرفه وياه يا اختي، شرفت كلي تكمشت. Depuis Paris, je te suis depuis quelques jours, mais je suis algérienne. خموس عليك. Merci ma chérie, c'est gentil. الوغ دابا غادي ندير الاي شادو تحت عيني باش ما يبقاوش عريانين من التحت كالعاده. خاصني بيتي بانسو اللي لقيناه
ماشي هذا. وعندي كيكونوا الجفون ديالهم داخلين. دونك العكس ديال الهوديد ايز، العكس ديال الهوديد ايز جوستومون ما خاصكش ديري لي كولور ترو فونسي عاوتاني باش ما يبانوش عينيك داخلين بزاف. لا ما ساكناش في المغرب بوتينه، ساكنه في سويسرا. هنا هو البنت. لا سميت المجله والله ما بغات ترجع ليا. ستار كلوب واقيلا. جو بونس سيتي ستار كلوب سميت لاباج لو سميتو الاخر المجله الا عقلت مزيان. عندي 26 عام. ستار كلوب غادي ناخذ ان بوتي بانسو بحال هذا. اول حاجه غادي ندير ان بغان. ميرسي سوميا سي جونتي. سوميا كي me regarde de France. الوغ دابا غادي نبدا باول حاجه، غادي نبدا بدو بغان. مبغيتش نبدا نيشان بالكحل باش ما يجيش ترو اغريسيف. غادي نبدا بهذا اللي شويه وهذا، وغادي نتبعو بهذا ستار كلوب. شتي زوينه راني عاقله كوميم. مريم الا كان كيقشر كلشي يعني خاصك ما تنسايش لي غوماج وتعطي راحه لوجهك ولي كريم هيدراتونط قبل ما تماكي. وي ستار كلوب ولي ويتش كنت كنشريهم هادوك غير على ود الكادو. ناري كنعقل واحد الوقيته كانوا عطاو ان فوتر ديال لونكر انفيزيبل اللي بالضو ديالو عاد كتبان لك الكتابه. ديك الساعه الا ما كانش عندك داك الفوتر راه ما عندك والو. كوكو مروان جمال. اللي جاو معطلين راه غادي نخلي سميتو لايف مونغوجيستري، يعني سيرو غاديروا ابوني لاباج راه غادي يبقى نبان لكم كلشي. الوغ غادي نخدمو جونتيمون. ولكن لابد بلي خاصني نكحل عينيا ياك البنات. هذا بانسو ما عرفتش خديته من المغرب شحال هادي ولا ما عقلت، ماشي تي ماركه غير من عند مول الماكياج. ربي يخليك اسيمو ميرسي. خدام معايا كيدير ليا الاشهار ربي يخليك. شفت هادشي عندك فيه ميكست. ويا شاورما ميكست. غادي ناخذ دو نوار. داكوغ ساره شادلي داكوغ. ساعه بزاف نقولك علاش ساعه بزاف. ها علاش ملي كتقول لك انا ملي كندير السمونكي كيجيني مجلخ، لان السمونكي راه ما درتيش فيه ساعه راه ما غاديش تطفري. مغربيه ايه. شبالك واش نكحل ولا ما نكحلش؟ انا استمتع بقراءه التعليقات. صحتك. حنان الا كتسمعي بالسموكي سموكي هو الكحل. انا باغا نولي ميكاب ارتيست، ولكن الميكاب عندي غالي بزاف. ماشي لابد تاخدي المكياج غالي،
راه كتبداي شي كتبداي بالمكياج اللي ماشي غالي، وبشويه بشويه من بعد ما كتجمعي واحد 3 شهور باش تشري باليطه مشهياها وتعاود تصبري شويه، وراه انت غادا بشويه عليك. كما قلت لك انا راه بانسو ديال من سميتو من مول المكياج، هذا ماشي ماركه ما حتى شي حاجه، يكون جا غير من الشينو. لا هاد البانسو مابقاش خدام ليا، ناخد بانسو واحد اخر. كحلي مصيبه، الا بغيت نكحل ما عنديش الكحل، فان الكريون ما عرفتش شنو هو. الوغ غادي نرجعوا للهايلايت ماريلو. الاخر الاخر فيهم هذا، الا كنتي كتسولي على هذا من ريل تكنيك، سي ان باك فيه 3 ديال لي بانسو. شويه د الهايلايت زعما في الكوان ديال العوينات. تيبداش غير هكا لا ما غنعكرش تنكمل هذا نعكر. اجي تعطيوني دقيقه كوميم نقلبوا على هذا الكحل هذا اللي غبر علينا غبره ديال الغدايد، او كاينه بلاش. هو لقيتو خاصو بصح تكحلي علينا ياك اختي. سميه العدسات سولوتيكا كريستال. ميرسي نبيله. الو غادي نديرو شويه ديال الايلاينر. فين هو الايلاينر؟ جبت الايلاينر ولكن غالبا غنكون نزيدو حطيتو في شي قنت اخر. ها هو. ايوا كحلنا دابا سالينا سولناكم ما جاوبنا حد جاوبتني غير مليكه قالت لي كحلي وانا نكحل. ندير شويه ديال الايلاينر باش يشد ليا باسكو لي فوسيل نيشان على لا بودر ما كيشدوش مزيان. اليوم طيحي بالعناخ لا بقى. كلنا سلمى ما كايناش سلمى. ميرسي مالكه حبيبه.
في، ماشي لابد نديرو بارفي باسكو راكم عارفين مع السموكي سي با غراف. Merci Malika. C'est un smoky ce soir, hein, Sophia. انتي لما كتقادي نقاد باش نكمل لا فيديو نتصور ونمشي نغسل وجهي. فاطمه شي كنشريه من سيفورا، شي كيجيني كادو من لي مارك دي فوا كيصيفطوا ليا دي برودوي غراتويتمون على حسب. شحال زوينه ملي كتكوني دايره سموكي. لا لا الا واخا تزقليه ما كاينش مشكل. وي الكحل كيصغر العين. الوغ دابا خصنا الشفيرات. هنا شفيرات غادي نديرهم بحال هكا. جاوني تو ماتش هكا. لا اش بان ليكم؟ ماشي تو ماتش هادو. ويا راه قلنا لك راه سلمى محال كاينه. تنكملوا عاد نطلقوا شعرنا. ميمكنش نطلق شعري وانايا كنماكي. هاد العجب ما بغاش يتقاد. شوفوا شفار اخرين. هادو ميبي بانوا لي هادو واقيلا حسن. خاصني نمشطهم. وي خليني ندير واحد اخرين اللي نقل منهم شويه. ميرسي سهيله شهري حبيبه ربي يخليك. الفون دو تان سميتو بورن ذيس واي ديال تو فيست. تنساليو نطلقوا شعرنا. شي ناس اللي كيفهموني. احنا كنماكيو ونطلقوا شعرنا، هبطنا الشعر ويلصقنا في الشفار ويلصقنا في العكر ونصدقاو مرونين الروينه. هنايا مالنا على حالتنا حاجه بحاجه. اوكي غادي نشطوهم شويه لانهم مشاكين. لا I'm not gonna use this one. I'm gonna use other ones. Thank you. إلا لقينا المشطه ديال الشفار. بون غادي نلقى بعدا. هي اول حاجه خصني نلقى لاكول. بدات وانا كنقلب على لاكول غادي نلقى الشيته ديال الشفار. سموكي عيان وياه اختي. نتوما اللي بغيتوش غادي نقول لك عيان ما عيانش. فين مسكه. Les faux cils c'est sans marque, c'est un truc من علي اكسبريس وصافي. احنا لقينا بعدا اللصقه والبنسو ما لقيناش حتى هو لقيناه.
حنا مشطنا الاول، غادي نمشطو الثاني. لا غادي نشد لاكول هادي ديال ريفلون، سي اون كول كي نوار، كتبان بحال لاينر. الفون دو تان كندير ديال تو فيست سميتو بورن دي سواي، ولا كولور اللي كندير انا في وجهي نود. ميرسي ريتا حبيبه. شتو لاكول كحله، هي الي موان بيان كو لاكول العاديه الصراحه، ولكن هي اللي بقات لي هاد الساعه. فوالا غادي ندير ان بو دو كول فوق عينيا. صوفيا اختي بغيت راه كنحط كلشي في بلاصتو، كنجي نوض ماكي كنرول داكشي كامل. عرفتي سي ترو. J'ai déjà fait les extensions à Sabrina, mais j'arrivais pas, ça me dérangeait. عتي عيني كياكلوني. راك خايبه وانتي فن اجنة امنتي الزين د العالم. ريفلون هانتو. غنتسنى واحد شويه ونحط الشفار. اون اتوندون غادي نمسح لي لافغ، مابقاش فيهم الفون دو تان. فينا واحد. ميرسي شيماء الدوبي، ميرسي. جيبي لنا ابو بكر، راه عند ماما ابو بكر. هتاف انغام. دير شوفي، غادي تمشي ديري غير بيوتي، غادي يطلع لك لاباج، غادي ديري لها ابوني، غديري لها جيم، غادي تمشي ديري شغالك اللي مشغوله على شي حاجه، غادي ترجع غادي تلقاي التصويره محطوطه ولا لي ستي لي برودوي محطوطين وكلشي بخير. الوغ دابا نلصقوا الشفيرات، واخا ما لقيتش النتاف هو اللي كيعاونني عليهم. الاولين شدوا بلاصتهم. هاد الثاني نشد بلاصتو. غنستناو ينشفوا مزيان
شوفوا يدي كي ولات. غنتسناو من نشوفو مزيان وغادي نزيد ندوز عليهم شويه د اللاينر باش ما تبانش لا كول. نسيت ما درت الفراج وها شنو نسيت. لي لونتي لا مارك سولوتيكا واللون سو كريستال. قولوا لي فمي دابا اش غادي ندير؟ اما غادي نحمرها وندير كلشي اوفر ولا ندير نود؟ اش بان لكم؟ فين هو داك الايلاينر؟ نوجدوه ديجا بعدا بقيت عارفه راسي تالفه. فاطمه الزهراء حبيبه لي لونتي كنديرهم ديال الشوف، هما اللي عندي هاد الساعه، ما عنديش واحد اخرين. يعني ما نقدرش ندير اون بليس ماشي حتى فيا شي عويرار قليل، عندي عويرار كثير، يعني ما نقدرش نماكي بلا ما نشوف. ربي يخليك اسرا بالاخضر، يعني كنت غنسقل لك كنيتك. نود اوكي، كلشي بغا النود نديرو النود بحال ديال البارح. حمريها. دابا لي كلشي بغا النود غادي نديرو، الاغلبيه بغا ديري جرين ليبستيك هو اللي بقى لي وراه عندي، ولكن ما غنديروش. ما عنديش، عندي اما ماغون ولا نود ديسكري. نديرو المسخره. فين كان المسخره؟ يلا شفناك تحشميناش. هادي ديال برونكس صغير ورا ديال الشفر التحتانيين. شوفك ضعيف، وي عندي ناقص 5. لا مارك ديال لي لونتيك سولوتيكا لون كريستال. خاصهم يخلصوني سولوتيكا، والله الا خاصني يخلصوني. الفوق انا ماسكارا غادي نديرو الماسكارات كلهم بات ليهم الحوت عندي. مكياجي قدام صافي، بقى عندي بو مكياج. ديال بايتيري زعما، واخا نديرو بايتيري. راه كلشي غوج دابا حمقتونا، ما عرفناش نديرو الغوج ولا النود. اوكي وانتي جاوبيني وهي ناري. دابا اش درنا؟ نحمروها ولا نوديوها؟ اما هاد الحمر هذا ولا هاد النود هذا. لا ماشي النود هذا، فين هو الاخر؟ هذا ماشي فيفا غلام 2. لا ماشي هو، اللي نقولوا شنو حواليت ولا شنو. وافاطمه الزهراء راه جاوبناك علاش كنديروا لي لونتي. زعما الا بغيتي تسمعي لينا زعما واحد شويه، الا ما بغيتيش تسمعي اختي اش غنقول لك. حتى من النود ما بغاش يجي تلفناه. يلا بالي غادي نحمرها.
ميرسي سليمه. دونك غادي ندير هذا احمر ديال يونيك. سي با ان روج ا ليفغ مات فات، ماشي نقول لكم كي هو مات يا با دو بريونس، ولكن ما كينشفش على الفم، ماشي كي جاب الا حركتيه ولا غادي تجلخي راسك. عرفتي كي ندير نشرحها باسكو لو فيفاغلا ما عرفتش فين درتو، سينو عندي هذا المشكله ديال هذا عندي ناشف بزاف كينشف الفم. حمراء لا غادي نحمرو. كوكو سليمه. والبارابور لهذا اللي عجبها راه من بعد غادي نحط لكم لو لين ديال السيده اللي كتبيعهم. شي تري فان. Sur la couleur, elle est vraiment rouge, mais c'est mat, c'est pas brillant. Ah mais je suis pas maquilleuse pro. احنا حمرناها مليكه. عندي التعكيره بلو كومبليكي على لايلاينر، ولا لايلاينر دغيا كنقادو. التعكيره عندنا كاش شرف. if you wish to say my face without makeup, it's so easy. It's the easiest, actually one of the easiest things on the world. You could just go to my page Rizzy Beauty. You just click like and follow, and you go down. You're gonna see all kinds of pictures of me and videos of me without makeup. خد راحتك. الوغ دابا اش غادي نديرو؟ بشت فين هو بشت. كنهضر وانا ما عارفاش راسي فين حاطه البرودوي ديالي، غير كنهضر. هو ديال الاسانس. عرفتي راه اليوم الشعر والمكياج. كما كتعرفوا سي ما بارتي بريفيري د المكياج. حاجه لذيذه عليا هي هاد الرشه الاخيره. نصوت عليه شويه مع المغاب، وحدي ما قاريش. ميرسي سليمه ما شيري، ميرسي. لا غنطلقوا السؤال، بغا صبري. الفليل ليش بغيت حتى شي فورمه. الشعر هذا الهايلايت غنزيدو الهايلايت اكثر من هكا، زعما راه حنا مهايلايتين. سي درت الهايلايت. فون دو تان
استعملت بورن ذيس واي ديال تو فيست. افتحي محل طلع سيل تبلي، خلي اللايف. وي غادي نخلي اللايف. منين امتى وانت دايره لي لونتي ديال الشوف؟ حيت بغيت نديرهم وما زعمتش. انا لي لونتي بديت كنديرهم بكري، بديت كنديرهم قبل ما كان عندي 15 عام 16 عام. ميرسي سليمه سي جونتي. راه je veux pas donner tout de suite باش ما يجبدوش عليك فيسبوك بيرسونيل ديالك. سي بور سا je vais laisser le lien directement sur la page. ياك شيماء باش زعما داكشي مع الشعر وداكشي اوفر، غنمشي نديرو كلشي اوفر اليوم. فين لساتنا؟ ما نعرف تلفتهم. كنشوفك سفيان كنشوفك اختي الصغيره. ربي يخليك يا ماريا. نيكست تايم اتس غانا بي يو. راني عارفه راك عارفه علاش كنهضر. هو مبغاش يتفو. شو كليت كان بيضه بزاف هكاك. درتي الغوج وياه بيرلا صافي. قلنا لك اليوم غنديرو كلشي اوفر. لا كريمه اللي درتي جنب عينيك، كريمه اللي درت جنب عيني، درت شي كريم في عيني فين جنب عيني. ربي يخليك يا ياسمين. سليمه ميرسي كوثر. ربي يخليك يا كنزه. ميرسي عليك كثر. ما عندكم حتى شي داشي عندكم حتى شي سؤال دابا؟ واقيلا اون فيني لو لايف. بل يا با دو سميتو. Je suis très reconnaissante for the kind words. Vous êtes très gentils. Encore une fois, là, قلت لكم ما كنجيش باش نسمع لي كومبليمون ولا. سي فريمون سي ان بليزير بيرسونيل دو بارطاجي ما باسيون معاكم. الا تعلمتي حاجه زوينه كنبغي حتى انايا صحاباتي يتعلموها، الناس فهمتي. باسكو جو ne suis pas une professionnelle. يعني ليكسبيريونس ديالي غادي تكوني بحالي بحالك بحال اي وحده مشات شرات ان برودوي وجابتو للدار وغادي تجربو. ماشي قاريه عليه وماشي فورسيمون كنعرف كلشي. يعني كاع داكشي اللي كنديرو سي بتجربه. كما قلت لكم سي ان بليزير بيرسونيل. فيما تعلمت ندير حاجه جديده نوريها لكم. اون باس اون فيرم لي زيو سور تو سكي موفي. ما كاينش مشكل. اي بي جيسبر نبقاو دايما زوينين بحال هكا. فيك يا با دو كيستيون غادي نحبسو اللايف هنا. ما حد الشعر مازال ما كعاش ليا. نو با فيني. هيك سليمه. ما حد الشعر مازال ما كعاش. كيما قلت لكم خاصنا نديرو شي تصويره ولا جوج. مونطري موا طون فون دو تان. فين الفون دو تان؟ مصيبه. ها هو الفون دو تان ديال بورن ذيس واي ديال تو فيس. راك داك خواليا. Le vaporisateur, oui, le français, peut-être la fête les ladra. C'est un fixateur de maquillage من عند Essence. حسنا je vais commencer par mettre les photos parce que بزاف البنات اللي ما شافوش حتى الاخر غادي يقول لك محتاجه ناس تصاور هادي. غادي نحط first of all التصويرات ومن بعد غادي ندير ان بوست افيك لا ليست دو برودوي اللي قديت. راه ما نقدرش ندير كلشي. راني دايره ماغازان ديال المكياج على وجهي. فين كتسكني؟ في دار انا سعيده. دايره لي لونتي و3 كيلوغرام د المكياج. ويا صاحبتي ماشي 4 يا براني. اخر ما وزنتو كان فيه 15 كيلو تقريبا. ميرسي امي حبيبه. تليفون غيطفى. البنات وي فكرتيني لاباج بالنسبه للبنات اللي اول مره غادي يحضروا اللي عجبتهم واللي ما عجبتهمش اللي باغيين يحطوا ليا كريتيك واللي باغيين يقولوا لي كلمه زوينه. لاباج سميتها غيزي بيوتي. سا سيكري اون جي اش اي زد واي بي او ا يو تي واي كلها ملاصقه. جو لو غادي غيزي بيوتي جي اش اي زد واي بي او ا يو تي واي. Si tu veux recevoir des notifications quand je suis en live, غادي ديري لها جيم وغادي ديري لها ابوني وغادي تكليكي على لو تروك ديال النوتيفيكاسيون باش يطلعوا لك النوتيفيكاسيون باش المره الجايه ان شاء الله الا كنتي مساليه وما عندك ما يديروا باغا توانسي معنا ونديروا المكياج مجموعين غادي يوصلك نوتيفيكاسيون. هذا ما كان.
بليز عاودي لينا مره اخرى. غادي جوستومون بالنسبه للبنات اللي عاد داخلين وبغاو يشوفوا المكياج من الاول عاوتاني، غادي سميتو غادي تدخلي غادي لاباج راه غادي تلقاي سميتو لا فيديو مازال محطوطه باسكو ما غاديش نحيد اللايف. Islam, je vais te contacter en inbox, j'ai besoin de tes conseils, je me marie prochainement ce samedi, je veux des astuces pour effectuer un make-up. Ok Rabia, d'accord. يلا البنات طلبه وحده بالنسبه للبنات اللي n'ont pas pu quand même سميتو bien entendre le nom ديال la page. Si vous arrivez à le mettre en commentaire juste vite fait باش البنات يشوفوه et puis نحبسو نمشيو نتصوروا. فيكساتور سي بور فيكسي شي يقولوا دائما بحال لاك اللي كديري شعرك باش يتفيكسا شعرك، هذه لاك د الوجه. ميرسي اميت حبيبه. ميرسي مريم ميرسي. يلا تهلاو في راسكم البنات، تشاو.